السلام عليكم متابعينا، j'espère تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. اليوم غادي نوريكم طريقه كيفاش تصاوب فيديو UGC بال AI. واحد ال exemple قبل ما نبداو في الخطوات والمراحل باش تقادوه. تعاني من ألم الركبة أو تمزق الغضروف؟ تعاني من ألم جرب الركبة كريم أو النحل تمزق العجيب من الغضروف؟ سومي فان. جرب كريم تركيبة النحل فعالة العجيب تخفف من الألم سومي فان. وتريح المفاصل. تركيبة فعالة تخفف الألم وتريح المفاصل. هذا فيديو مصنوع بال AI UGC. المهم بالنسبة للمراحل غادي تحتاج الموقع ديال الصورة chatgpt.com. هذا موقع غتقوم بتحميل ديال الصورة ديال المنتج ديالك. حنايا غنختارو شي منتج، مثلا ناخدو هاد السيد وغادي نكتبو صورة شات جي بي تي. فتاة تمسك هذا المنتج بيدها اليمنى وتشرح مميزاته بيدها الثانية دون العلبة. وغنديرو هنايا ريميكس وغندوزو لماي ميديا. بعد ما يتم الإعداد ديال هاد الصورة خاصكم واحد الفي بي ان غادي نحتاجوه في هاد الموقع. هيا يلا دابا 3%. اللي غتيليشارجيو الفي بي ان سميتو بلانيت في بي ان. ومن تيليشارجيه اختار اليونايتد ستيت ودير كونيكت. ها هو دابا راه مكونيكتي في اليو اس اي، حيتاش واحد الموقع خاصو ضروري في بي ان باش تخدم. يعني قبل من بعد ما تحمل الصورة هنايا تمشي تيلشارجي البلانيت في بي ان، او اول حاجة دير هي تيلشارجي البلانيت في بي ان من جوجل كروم وتقوم بالتثبيت ديالو مع هاد المتصفح. هنايا راه غادي يعطيوك الا بغيتي تثبتو هنايا وتبقى تخدم به في هاد الموقع اللي غادي يجي من بعد. المهم غادي نتسناو صورة شات جي بي تي جينيري لينا الصورة ونوريكم النماذج اخرين بما تم الجينيريشن ديال هاد الصورة. مثلا غندوزو شوفوا هاد السيد، هذا فيديو اي جي سي بالاي اي. هذا كنت ما ضفتش ليه الصوت عفوا. هذا ديال هذا الجهاز. بشرة ناعمة في أقل بدون من ألم دقيقة. وبدون بشرة موعد ناعمة صالون. بدون ألم تخيلي شعور وبدون موعد الحرية صالون. والراحة. تخيلي شعور الحرية والراحة وانت واحد الملاحظة، بما أن سميتو تحديث جديد ديال أندروميدا في فيسبوك تيبغي اختلاف ديال المحتوى، يعني تقدر تبقى تخدم حتى بهاد الاي اي. غادي نرجعو نشوف واش تم. ماشي هادشي اللي كنا بغينا، كنا بغينا غير الفتاة بوحدها، ولكن خلى لينا حتى السيد اللي حداها، حيتاش بعض الخطرات غادي تقدر ترفع هاد الصورة ويهضروا بجوج في دقة. هادي المحاولة فاشلة. غادي نحاول نشوف إلا كانت شي تصويرة أخرى. نخدمو على هاد الجهاز، هاهي بلاتي، نختارو هادي، نختارو هاد الصورة، نقومو بالتحميل ديالها. في انتظار تحميل، وغادي نمشيو لشات جي بي تي باش يعطينا سكريبت الفيديو. غادي تقول ليه صايب ليا نص إعلاني للفيديو، فيديو الإشهاري بالنسبة لمنتج إزالة الشعر للنساء في حدود 20 ثانية، في حدود 20 ثانية. نستناو ChatGPT يعطينا نص الإعلاني. عطانا سكريبت، ولكن أنا بغيت غير نص إعلاني. دابا عطانا النص الإعلاني اللي غادي نحتاجو. غنديرو ليه copie وغادي نمشيو لواحد الموقع اخر سميتو، الا كنتو كتخدمو بيه، سميتو Google AI Studio. غتضغط على اول موقع. ومن بعد غادي تفتح معاك الموقع. هنا الا بغيتي جوج هاضرين مع بعضياتهم، هنا غادي تختار غير واحد اللي يهضر، وغادي طابي هنايا داكشي اللي عطانا ChatGPT. ومن هنا غادي تختار الصوت اللي بغيتي، واش ديال الرجل ولا المرأة، والشخصية التامة. يعني حنا خاصنا نختارو شي شخصية ديال المرأة، هاد الليدة غتكون مرأة، اذا غادي نختاروها وغنديرو run. بما تجينيرا غادي نمشيو لسميتو، غادي نمشيو ولكن خاصك VPN راه هضرنا عليه، خليه activé. ومن بعد غادي توجه الموقع ديال Dreamina، غادي تكتب dreamina.com. هذا هو الموقع اللي غادي تحتاج فيه Planet VPN وتكونيكتيه مع امريكا USA. على قبل الا ما كانش عندك هاد Planet VPN غاديش يسمحوا لك باش تقاد فيديو، غادي تكون عاد image AI عاد التصويره. المهم كتقوم بتحميل من هنا بليس الصورة ديال الفتاة مع داك الجهاز، وكتكتب لي واحد السكريبت بالدارجة ولا باللغة العربية، English، اي لغة، شنو بغيتي. مثلا هنا كتبنا لي هذه الفتاة تمسك هذا الجهاز بيدها اليمنى وتشرح مميزات بيدها الثانية مع الابتسامة. تضغط على هذا السهم للتحميل، ومن بعد كيتم ال generation ديالو وكتحصل على هذه النتيجة، وكتقوم بتحميلها من هنا، من هذاك téléchargement en cours كيطلع لك نيسان باش تقوم بالتحميل ديال الفيديو. ومن بعدها مباشرة بعد التحميل كدوز للموقع DreamFace. هذا هو الموقع اللي غادي تمزج بين الصوت والصورة والفيديو وحركة الشفاه. المهم غنتشر ال audio ديالنا من هنايا، upload from device، وغادي نختارو هنايا هو هذا ال download اللي هزينا من Google AI Studio. تأكدوا واش هو ولا ماشي هو. المهم هو في اطار التحميل غادي ندوجو نديرو plus باش نتيليشارجيو الفيديو ديالنا. ندوزو القسم ديال الفيديوهات. المهم نستعرضو بلا الفيديو ديالنا بلاتي فين هو، نفترضوه بلا هو هاد السيدة. نقوم بالتحميل ديالو. التحميل راه ما تياخدش واحد المدة كثيرة، غير واحد شوية. المهم هاد الموقع الثاني واخا ما تخدمش ب Planet VPN، انا قدامك غادي نطفي هاد Planet VPN. يعني هاد Planet VPN تحتاجو غير ل Dreamina، الموقع الثاني قبل الاخير. ممكن تستناو في تحميل الصورة، تم تحميل الصورة كذلك ال audio. وهنا تنوركو على generate باش الصوت والصورة مع حركة الشفاه. نوركو على generate ومباشرة غادي يتم ال generation ديال هاد سميتو هاد الفيديو UGC AI. المهم كنت وريتكم النتيجة كيفاش كتحصل عليها. في أقل من دقيقة، بشرة ناعمة بدون ألم، في أقل من دقيقة، بشرة ناعمة شعور الحرية والراحة، وأنت تعرفين إن جمالك شعور الحرية والراحة، وأنت تعرفين إن جمالك صار بإيدك بدون أي وجع، كل لمسة تعطيكي نعومة حريرية بدون أي وجع أو قلق، حتى في المناطق الحساسة. وبهذا شرحنا لكم طريقة كيفاش تحصل على فيديو UGC بال AI. وما تنساش abonner للقناة، partager الفيديو مع صحابك وفي المجموعات ديال ال e-commerce، وتحياتي.